دي الكبسه اللي في الاعلان ودي الكبسه اللي في الحقيقه. زي بلبن بيضحك على الناس كده وبيحط لهم الكميه اللي مش في الاعلانات. لقينا نص الطبق فاضي من فوق. حاسب الحادثه عشان بلبن عمل الكبسه كان سعرها عامل 100 جنيه والكبيره منها كانت عامله 400 جنيه. بتبقى عباره عن كيكه شوكولاته، بعد كده كنافه بيستاشيو، بعد كده الموز، بعد كده طبقه الرز والشوكولاته، واخيرا نزلت ووصلت اسكندريه. واحنا كنا في فرع بحري. عايز اقول لكم الكميه عليها ما كانتش طبيعيه. طلبنا ام 100. عايز اقول لكم الفرع الوحيد في اسكندريه اللي دايما بيبقى زي اول ما ينزل اي ترند بيبقى عادي. وهل هتبقى زي ما بنشوفها في الريفيوهات؟ هل فعلا هتبقى كبسه ولا حادثه؟ لكم دي الكيسه الجديده بتاعت بلبن. عايز اقول لكم كده شكلها من بره انها كبسه فعلا، شكلها من جوه فعلا الرز فيها كتير قوي، بس مغرقين مش حاطين شوكولاته خالص غير في نص الطبق بس. قول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هناخد معلقه كامله عشان كل حاجه تبان، ناخد من النص اللي فيه شوكولاته بس. بصوا كده هي غرقانه صوص الموز. ناخد حبه رز كمان من على الوش عشان نشوف القرمشه. الرز الكريسبي كان اكتر حاجه متغرقه في الطبق. كميه القرمشه فيه الصراحه والطعم كان حلو جدا. انت تاكلوا حاجه مقرمشه هاتوها. رز عشان نشوف مع كيكه البراونيز. بس الصراحه كميه صوص الشوكولاته ما كانتش متغرقه على الوش خالص. اللي هو انتوا بتجيبوها عامله ازاي؟ طبعا صوص الشوكولاته اللي على الوش زي اللي بنشوفه في الفيديوهات خالص، بس كطعم كان طعمها الصراحه اديها مليون من 100. انها تقيله جدا وهتشبع من اول معلقه. بتاعتها ان هي متغرقه صوص شوكولاته الموز اكتر، غرقينها من على الوش كده رز. الشوكولاته اللي بتتغرق فوق الرز مش متغرقه خالص. دي الكبسه اللي في الاعلان ودي الكبسه اللي في الحقيقه. زي بلبن بيضحك على الناس كده وبيحط لهم الكميه اللي مش في الاعلانات. لقينا نص الطبق فاضي من فوق. حاسب الحادثه عشان بلبن عمل الكبسه كان سعرها عامل 100 جنيه والكبيره منها كانت عامله 400 جنيه. بتبقى عباره عن كيكه شوكولاته، بعد كده كنافه بيستاشيو، بعد كده الموز، بعد كده طبقه الرز والشوكولاته، واخيرا نزلت ووصلت اسكندريه. واحنا كنا في فرع بحري. عايز اقول لكم الكميه عليها ما كانتش طبيعيه. طلبنا ام 100. عايز اقول لكم الفرع الوحيد في اسكندريه اللي دايما بيبقى زي اول ما ينزل اي ترند بيبقى عادي. وهل هتبقى زي ما بنشوفها في الريفيوهات؟ هل فعلا هتبقى كبسه ولا حادثه؟ لكم دي الكيسه الجديده بتاعت بلبن. عايز اقول لكم كده شكلها من بره انها كبسه فعلا، شكلها من جوه فعلا الرز فيها كتير قوي، بس مغرقين مش حاطين شوكولاته خالص غير في نص الطبق بس. قول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هناخد معلقه كامله عشان كل حاجه تبان، ناخد من النص اللي فيه شوكولاته بس. بصوا كده هي غرقانه صوص الموز. ناخد حبه رز كمان من على الوش عشان نشوف القرمشه. الرز الكريسبي كان اكتر حاجه متغرقه في الطبق. كميه القرمشه فيه الصراحه والطعم كان حلو جدا. انت تاكلوا حاجه مقرمشه هاتوها. رز عشان نشوف مع كيكه البراونيز. بس الصراحه كميه صوص الشوكولاته ما كانتش متغرقه على الوش خالص. اللي هو انتوا بتجيبوها عامله طبعا ازاي؟ صوص الشوكولاته اللي على الوش زي اللي بنشوفه في الفيديوهات خالص، بس كطعم كان طعمها الصراحه اديها مليون من 100. انها تقيله جدا وهتشبع من اول معلقه. بتاعتها ان هي متغرقه صوص شوكولاته الموز اكتر، غرقينها من على الوش كده رز. الشوكولاته اللي بتتغرق فوق الرز مش متغرقه خالص. دي الكبسه اللي في الاعلان ودي الكبسه اللي في الحقيقه. زي بلبن بيضحك على الناس كده وبيحط لهم الكميه اللي مش في الاعلانات. لقينا نص الطبق فاضي من فوق. حاسب الحادثه عشان بلبن عمل الكبسه كان سعرها عامل 100 جنيه والكبيره منها كانت عامله 400 جنيه. بتبقى عباره عن كيكه شوكولاته، بعد كده كنافه بيستاشيو، بعد كده الموز، بعد كده طبقه الرز والشوكولاته، واخيرا نزلت ووصلت اسكندريه. واحنا كنا في فرع بحري. عايز اقول لكم الكميه عليها ما كانتش طبيعيه. طلبنا ام 100. عايز اقول لكم الفرع الوحيد في اسكندريه اللي دايما بيبقى زي اول ما ينزل اي ترند بيبقى عادي. وهل هتبقى زي ما بنشوفها في الريفيوهات؟ هل فعلا هتبقى كبسه ولا حادثه؟ لكم دي الكيسه الجديده بتاعت بلبن. عايز اقول لكم كده شكلها من بره انها كبسه فعلا، شكلها من جوه فعلا الرز فيها كتير قوي، بس مغرقين مش حاطين شوكولاته خالص غير في نص الطبق بس. قول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هناخد معلقه كامله عشان كل حاجه تبان، ناخد من النص اللي فيه شوكولاته بس. بصوا كده هي غرقانه صوص الموز. ناخد حبه رز كمان من على الوش عشان نشوف القرمشه. الرز الكريسبي كان اكتر حاجه متغرقه في الطبق. كميه القرمشه فيه الصراحه والطعم كان حلو جدا. انت تاكلوا حاجه مقرمشه هاتوها. رز عشان نشوف مع كيكه البراونيز. بس الصراحه كميه صوص الشوكولاته ما كانتش متغرقه على الوش خالص. اللي هو انتوا بتجيبوها عامله طبعا ازاي؟ صوص الشوكولاته اللي على الوش زي اللي بنشوفه في الفيديوهات خالص، بس كطعم كان طعمها الصراحه اديها مليون من 100. انها تقيله جدا وهتشبع من اول معلقه. بتاعتها ان هي متغرقه صوص شوكولاته الموز اكتر، غرقينها من على الوش كده رز. الشوكولاته اللي بتتغرق فوق الرز مش متغرقه خالص.